مرحبا، درس جديد بالاكسل. عندي هذا الفايل، وهذا الفايل فيه عندي بقلبه فورمولاز. انا بستعمل هودي الفورمولاز ليطلع نتائج معينه، وهذا الفايل ممكن انا بكون عم بستخدمه مع زملائي في الشغل، او حتى يمكن عم بستخدمه انا لوحدي. فبخاف انه بالغلط دخل معلومات بمطرح هون ما في هذه الفورمولاز، او امحيهم بالغلط، او حدا يمحي لي اياهم بالغلط، او حدا يحاول يشوف شو هي الفورمولاز الموجودين اللي انا عم استعملهم وانا ما بدي خليه يشوفهم. مشان هيك الاكسل بيعطيني المجال اني انا اعمل حماية لهالفورمولاز وبنفس الوقت اخفيهم. هيدي الطريقة بتتم عن طريق الفورمات سيل، لما بنروح اخر شيء على بروتكشن ونعمل لوك وهيدن. طبعا مش هلا حنعمله، بس هون لازم نوضح شغله، انه باي ديفولت بالاكسل كل السيلز بيجي عليهم لوك، يعني كلهم معمول لهم لوك، مقفولين. لنتأكد من هالشيء بنعلم كل الشيت. كيف بنعلم الشيت كلياتها؟ بنضغط كنترول وحرف الاي بتعلم الشيت، بعدين بنضغط كنترول ورقم 1 كنترول 1 فيفتح لي الفورمات سيل، ونشوف انه هون كلياتهم محطوط عليهم لوك. هلا اذا انا تركت اللوك وحطيت كمان مثلا الهيدنج وقلت له اوكي، ما بكون انا عملت الحمايه المطلوبه، لانه حتى اكمل الحمايه مثل ما انكم شايفين هون كاتب لي انه انا لازم اعمل بروتكت للورك شيت. فاذا عملت هيك، عملت لوك وهايد وعملت بروتكت ورك شيت، فانا بكون قفلت كل الورك شيت، ما بقى فيني ادخل عليها معلومات ولا فيني اعمل عليها شيء ابدا ابدا ابدا، وهذا الشيء مش مطلوب. عشان هيك راح شيل اللوك من هون واضغط اوكي، وهيك اصبحت كل السيل عندي ما في عليها لوك. هي اولا. ثانيا، يمكن انا يكون عندي مثلا اكثر من فورمولا والفايل كبير، يعني مثلا الفايل رايح هون ساحب الى 200 عمود مثلا، وساحب لتحت مثلا بالصفوف الى 200 او 300 صف، ما بقى اتذكر شو هن الفورمولاز الموجودين عندي بالملف. بهالحالة انا فيني استفيد من الاكسل لحتى هو يقوم بتحديد السيلز اللي فيهم فورمولاز. كيف بعمل هالشي؟ انا واقف هون بالهوم، بروح على find and select، بضغط على السهم هذا الصغير، وبروح على go to special، بضغط على go to special وبعلم الاختيار اللي اسمه formulas، هذا اللي هو هون، وبترك كل مثل ما هن هيك معلمين، وبضغط اوكي. لاحظوا اوتوماتيكيا هو علم لي السيلز اللي فيهم formulas. برجع بضغط على كنترول 1 لحتى افتح البروتكشن، وبحط locked وبحط hide وبضغط اوكي. هل انتهينا؟ لا، بعد ما انتهينا. احنا عملنا المرحله الاولى. المرحله الثانيه وهي الاهم، انه نحمي الشيت حتى يقفل لي هودي الاربعه سيلز. كيف بنحمي الشيت؟ بنروح على ريفيو وبنضغط على بروتكت شيت، وبنتاكد انه هذا الاختيار هون بروتكت ورك شيت اند كونتنت اوف لوكد سيل، يعني احمي لي الورك شيت مع الكونتنت، مع كل شيء موجود بالسيلز المحمول عليها لوك فقط، وبنترك هول الخيار مثل ما هن وبنضغط اوكي. هيك لاحظوا الان انه اذا بضغط على اي سيل من هول، شوفوا بالفورمولا هون فورمولا بار بطل يبين الفورمولا، وبنفس الوقت اذا بدي اضغط هون دبل كليك بقدر بعمل دبل كليك لحتى احط داتا، بس اذا ضغطت دبل كليك هون لاحظوا اعطاني مسج انه هيدي السيل معمول عليها بروتكشن. نفس الشيء اذا حاولت اعمل ديليت، ضغطت على ديليت ما بتعمل ديليت. هيك انا بكون حميت هودي السيل مشان ما حدا يغير فيهم، وضل عندي الملف عم يشتغل طبيعي. يعني لاحظوا لما بضيف انا ارقام بعده عم يضيف وبعده عم يغير بالمجاميع عندي هونيك، وكله ماشي تمام. هيك بنكون انتهينا من درس اليوم كمان. بتمنى يكون نال اعجابكم، واذا عجبكم لا تنسوا تحطوا لايك للفيديو، تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيه حتى دايما يوصلكم الاشعارات بخصوص كل جديد بننزله على القناة. دمتم بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.